حتى البارح بعد جاتني مليار. نص مليار و70 مليون. نص مليار. و70 مليون. انا ما عندي. هاد نص مليار مالو؟ كنقدموا لكم حسن شوا ومحمد الشعبه. نبقاو ديما ناكلوا الشوا. الشوا ما ياكلوا انا من الفوليف. لا برافو، هذاك واعر، هذاك واعر. السلام عليكم شعبة يا خويا، بخير؟ تحية للحباب ديالنا وتحية للاخوان ديالنا، لان درنا واحد الفيديو البارح في محمديه بريس واتصلوا شي اخوان اللي متبعينا في القناة عندنا من الديار داخل الوطن الاوروبيه. وخارج الوطن. كنشكركم على المساندة لان كيعرفوا عبد الرحيم كيبان معنا في اجي اخويا عبد الرحيم، عبد الرحيم جي قرب حدانا اخويا. عبد الرحيم تعرض لواحد الضحية ديال بصح، تعرض لواحد النص وواحد الاحتيال من طرف واحد العصابة اللي نصبوا عليه، واللي مشى مسكين ضحية ديالها على اساس باش يخدم، والعام الاول ديال سيدنا رمضان قالوا له دي غادي تخدم، مشى معاهم المقاطعة في الدار البيضاء، المقاطعة ديال المحمديه، كيليزا، دير هوك جري هوك، سير تنعيطوا عليك اليوم، نعيطوا عليك غدا، نعيطوا عليك اليوم، نعيطوا عليك غدا، نعيطوا عليك، حتى كيتفاجئ البارح بوثيقه اللي المبلغ ديالها، القيمة ديالها لا يعقل، القيمة ديالها ل 570 مليون، 570 مليون اللي عندو فيها الاجال 8 ايام. بالله عليك هاد السيد من جاتو 570 مليون؟ كيفاش داروا ليها؟ كيفاش خرجوها؟ كيفاش المصدر ديالها؟ شكون اللي تيراها؟ شكون اللي عطاها ليه؟ ما توصلش بدرهم، راه قيمة الكرا ما عندوش، راه ما عنده ما ياكل، ما عنده ما يشرب، وهو غادي يعاود لكم عبد الواقع. الرحيم، كي داير اخويا؟ بخير؟ الحمد لله أخويا. صحة هاني صحيحه، ما تخاف ما والو، حنا مساندين، خلا واحد لا حنا ولا حبابك خلاه داخل. الحمد لله. الوطن خلق الوطن. بقى بها الشمس انايا. ماشي مشكل، عاود لينا شنو كيفاش الواقعة كيفاش وقعت لك اخويا؟ واحد العام في رمضان. العام اللي فات. ما بقيتش عاقل على باش شي كنقول لك مو في رمضان. في رمضان، غيدخل رمضان ان شاء الله، جا عندي واحد السيد ودربنا زيد حدانا وزيد خلوق وجيران، كنا بحي واحد، قصبه حي واحد. جا عندي قال لي: يا عبد الرحيم، راه بغيت واحد الصندوق ديال القمرون. يا خويا راه ما كنمشي لا دار بيضاء وانا كنقرا الحوت، راه ما كنمشي لا دار بيضاء لا والو. يا انت تنوصي لك جاري او السيد كيولي بشعيب ونوصي لك يجيب لك صندوق ديال القمرون، وتفاهم معاه الثمن. فينا لما جيت مع السيد قال لي: شحال القمرون؟ قال لي: قمرون كل حاجة وثمنها. قال لي: كاين ديال 1000 درهم، غليت شويه، وبغيتي ديال 80 فرانك، 90 فرانك رقيق. قال لي: جيب لي واحد ديال 1000 درهم. جابوا ليه فعلا، بحال اليوم الغد جابوا ليه. جا الصندوق، عيط عليا، قلت لي راه عيط عليا، قال لي: واش جا الحوت؟ قلت له: راه جابك القمرون ديالك. فعلا جابوه، قال لي: تنقي لي. قلت له: ما مساليش، انا كنصاوب حوت ديال الناس. فعلا نقى لي واحد الدري، خلصو، جا مع الربعه غيديه. انا بقيت في ال marché، منين دا الحوت ديالو غيديه، قال لي: يا عبد الرحيم، واش عندك شي la caisse هنا؟ ما عندك؟ ما عندي لا la caisse، نقرا ديال الحوت عندي شي la caisse. قال لي: راه غندبر لك واحد الخديمه، واحد الدري صاحبي عنده واحد الشركة في الدار البيضاء بعين السبع، غيدير حتى هو الشاف ديال ال sécurité، ال chef ديال ال sécurité، وخدم تما ودير لك وريقات ديالك وبنتك وهادي. قلت صافي اللي بخير. قال لي: عطيني نمرة التليفون ديالك. عطيته نمرة التليفون ديالي. خرج رمضان، حقت شي سيمانه ولا جوج سيمانات ملي خرج رمضان، واحد النهار هو يعيط ليا، قال لي: فينك يا خويا؟ في القصبه. قال لي: خذ طاكسي وجي عندي. كان ما عنديش باش ناخذ طاكسي. قال لي: خذ طاكسي نخلصوا لك. فعلا مشيت عند الوفاء، ريحنا في الوفاء، تقهوينا انا وياه، عطاني جوج كويروات. شوية كتب التليفون، عيط الناس، قال لي: في لحقتو؟ قال لي: احنا قربنا المحمديه. جاو الوفاء هزوني من الطوموبيل BM، هما جوج قدام جوج. الناس كيديرين اللبس كيديرها بضعضر، التليفونات كيهضروا بشحال خديتي التليفون، 14 iPhone خديتهم مليون و40 الف ريال. هادو جالك جوج مالين الطوموبيل هي. طلعت يتباهوا عليك ديك الساعه. باركين عليك. نصب هذا. ساكي. طلعت انا وهذاك السيد اللي لاقاني معاهم، اللي كان ولد قصبه ولد دربنا، طلعت انا وياه، دزنا حنا من العباسية، هزينا هزو واحد الدري اخر، واحد الدري تا هو شنا معايا، تا واحد الدري هزوه من تما لعين السبع. عين السبع قاعد القهوة حدا المقاطعه، دخلنا ديك القهوه، قالوا خديت قهوات اللي شارب انا الفلوس، والله ما شديت فيه شي ريال والله قسما بالله. 570 مليون صرف فيها قهوه. شارب قهوة وقارو هي هذيك. اللهم شربها هنا. ما ليناش. شوية دخلوا المقاطعة هما الاولى، قادوا امورهم شويه، ويجي عندي ذاك اللي جابني، اللي لقاني معاهم، قال لي: يا عبد الرحيم، دخل دخل دخل، تسني. كنسني كنسني كنسني، وفوق شي 40 ورقة مع 50 ورقه، يدي ضرتني انا. سنينا سني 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 سنينا قادينا امور صافي. انا اساس الخدمة هادشي اللي بالي انا. بس العام الاول. ما عقلتي ما رجعتش شحال من عام بالك. عبد الرحيم؟ شحال من عام داير؟ اسمح لي يا هذه حسن. الاولى راه من 2014. قول لي حسن. 2014. قول لي دوك الاوراق اللي سينيتي كاملين، ما عقلتيش ديك الساعه، ما رديتيش دابا زعما راه. ما رديت لا بال بحال دار لي الطاميس انا. فرنساويه، كلها فرنساويه عاد. صافي. ولكن الاوراق بزاف، قلت اكثر من 40 ورقة ما وانت صاحبي كيقول لي هو كيقول لي هذاك اللي انا ما كيقول لي هاد الوراق خصني كلهم راه ديال بنتك وديال الشركة وديال هذه وديال مع la caisse. العيد ماشي مشكل. ما عليناش. دازت المدة وحنا ونعيط عليه، قلت ليه فلان، قلت ليه كيفاش خديمه؟ قال لي هذيك الشركة راه دارت faillite وانا غنشوف واحد الشركة اخرى وهادي وهادي وانا غادي. هذا السيد اللي كتعرفين انت؟ اه، اللي كنعرفو. قال لي واحد الشركة هذيك دارت faillite وندخل واحد الشركة اخرى، ها هي هاد الايام نعيط لك. قالت انايا حنا راه عيط لي، قال لي راه غنصيفط لك هذاك الدري اللي مشى معنا الدار البيضاء من زينب بن البشير، هو اللي مشى معايا المقاطعة ديال هذه ديال رياض السلام. هي باش سنينا تما وتواسنا معايا. قال لي صافي كون هاني. حتى البارح بعد جاتني مليار. نص مليار و70 مليون. نص مليار. و70 مليون. انا ما عندي. هاد نص مليار مال هزيتي انت زعما واكلين؟ انا بحال انا اللي عندي شركة وما خديت منه والو. البنكات الا كانت شي بنكه مشيت عندها شريت شي فلوس. 570 مليون. 570 مليون. اسبوع عليك دابا. 570 مليون. هو ما جابت لا فلوس من بنك لا حتى شي. دابا عبد الرحيم باش كطالب دابا انت؟ باش كطالب؟ شنو بغيتي دابا؟ انا اش باغي؟ انا باغي متابعه داك السيد اللي لقاني معاهم. انا ما واخد فلوس، ماشي فلوس ما والو انا. دابا حسن، دابا انا اساس غادي باش نخدم. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى هذا الفيديو هذا يتبارطاجا، اسمع، ويشوفوا شي مسؤول مضلع في البلاد ان شاء الله باش يجي يوقف معك ان شاء الله. اخو عبد الرحيم، لان كنعرفوك مزيان، انت ولد باب الله، ما عندكش، ربي اللي عالم بك، كاني كتعاون مع الزمان، غادي مع الزمان دقه دقه باش انك توصل حسن خويا. هاد النصب ديال، خليني نكمل. 570 مليون راه بزاف اخويا. او ما هي. وكاين واحد القضيه، واش خصك، قال خصك تخلصها ولا شنو هو؟ عطيني اجل. اجل صاحبي 8. تحطها. اجل 8. mais كيما مستحيل، كيما ما متقبلش العقل. حسن، بغيت تقول اخويا؟ خويا حسن، تحية للمشاهدين ديالنا داخل الوطن وخارج الوطن. عبد الرحيم خونا راه كنعرفوه. اه، راه صاحبنا وراه كاع. youtubeurs معانا، تا هو راه كيدير اليوتيوب معانا، وتا هو كنضحكوا معاه وناكلوا معاه ونشربوا معاه وكيكالي عليا بيديه وهادو وياكل، حنا عارفينه مقرد. وهاد الناس هادو اللي داروا ليه هاد الحالة، هاد السيد اللي دار ليه هاد الحالة، حنا غنقلبوا عليه وغادي ما تقلب عليه ما والو. لا، غنقلبوا عليه ونشدوه ونديوه للمخزن. لا، كاين المخزن في البلاد، ماشي مشكل. شوف. كاين المخزن في البلاد، الحمد لله. حنا صحابو، حنا ولاد القصبة كنعرفوه. ومشيت والله العظيم، مشيت اليوم عند وكيل الملك مسكين ورحب بيا وداك الشيء، قال لي ريح ولدي وريحت. قال لي عاود لي كيفاش نعطيتو. لا سعادة الوكيل، اش كاين اش كاين اش كاين اش كاين؟ من الاول عاودت لنا من الاول. قال لي هذو نصابه، قال لي هذو عصابه، قال لي نصبوا عليك. قال انا غادي اساس الخدمة، وهذاك الدري درت فيه الثقة ودربنا وزيد خلق معنا، دارهم هي دارنا، دارنا هي دارهم. طبيعة الحال راه ما غاديش. قلت له وثقت فيه. قال لي دابا خصك تمشي عند وكيل العام ديال الدار البيضاء في محكمة الستينات، دي لي هاد الشكاية اللي كتبتي وديها ليه. ان شاء الله يكون وغدا ان شاء الله. يكون خير ان شاء الله. غدا ان شاء الله. هذاك وكيل جلاله الملك بعدا وضح لك بعدا اش دير. غدا غادي نمشي، غدا غادي هذا. وكيل الملك. تصنت لي. الحمد يعني لله. هذوك هما راهم عارفين هادشي. او مسكين وتصنت لي وقال لي يلاه غادي يبداو هاد الخدمه. قال لي هما خصك عارفين هاد النص. بحال هاد الحالات، خصوصا ملي كيشوفوا شي واحد pauvre ما عندوش، راه كيديروا راه ليه. تيعرفوه، راه ماشي ما تيعرفوه. 15 شوية. هو راه مسكين راه تيخدم حدا. واحد المداخله، واحد السؤال بغي نسول. حنا دابا كندفعوا، انا مقاول عليا ما عنديش، كندفع دابا البنكه ما كيقبلوش ليا. كيفاش هذا السيد خرجوا على ظهره 570 مليون هو ما كاينش؟ هو ما كاينش. ما عرفت هاد البنكات كيفاش كيديروا لهاد القضيه، ما فهمش واحد ما كاينش. كاينين، شوف، كاينين ناس وخرجوا اختصاصيين، شوف، كاينين ناس على ظهره شوف، شوف. مليار كاين ناس و70 اختصاصيين مليون. في النصب والاحتيال وانت أخويا. كواحد مقاول باغي تخدم. شي بحد ذاته تشي، شوف شوف. ها 1000 درهم ما كيخرجوهاش ولا ما لينا. عنده لا ملكية هذا لا لا حتى عنده شي لا حاجة. ملكية على هاد البنكه، ما كتبحثش على هاد السيد. ترى دابا شنو نقول لك، دابا بحال اللي شو واش عنده شي شركه؟ واش عنده شي مصطفى حاجة؟ مصطفى. ماشي قلنا ما نعرفش داك العرام ديال الوراق اللي بغيتي دار. مليون، قالوا لي تجيب لينا حمزة، حمزة. تجيب لينا واخا شهادة العرام ديال الملكية الوراق ديال كاين الدار. بحث. اسمع. قلت لها اختي لك نعطيك شهادة الملكية ديال الدار على قبل مليون، انا راه غنمشي. خويا عبد الرحيم، الحمد لله، اللي عجبني انا بعدا كل الدرب كلشي مساندك، كلشي الحمد لله وقف معك. شوف، والله ان شاء الله الكلمة ديال الرجال غنعطيك، والله علم شي واحد غادي يسمع الفيديو هذا وغادي يحل لك المشكل باذن الله، ما تخمم حتى شي حاجه. يلا خويا عبد الرحيم. دابا بغيت نعرف واحد القضيه، دابا هاد العرام ديال الاوراق اشنو داروا ليه؟ هاد العرام ديال الاوراق اللي سينا حسن داروه بان عنده شركه. اسمح لي، اسمح لي حمزه. دابا هاد العرام اللي ديال الاوراق اللي سينا دايرينو بانه عنده شركة ديالو، وبهاد الشركة ديالو بغى يخرج واحد المبلغ ديال الفلوس باش يخدم الشركة ديالو، راه باينة اللعمه، فهمتي؟ وجابوا واحد بلاصتو تقريبا باش خرجوا الفلوس من غيكون مزورين الاوراق ومزورين هذه الخدمة اللي داروا لك عبد الرحيم، خدمة كما خلاوها خدمة نقية. وكاينين ولكن راه متواطئين في البنكه تاعهم. ما تنساوش بان راه كاين القضاء وكاين الناس اللي مسؤولين في هذا الشيء غادي يوقفوا معاه. عبد الرحيم ان شاء الله خير اخويا. عبد الرحيم كنساندوك من هذا المنبر، محمد. راك صاحبنا وخويا، هذا هو اللي كاين. الكريم الله يرحم مرحبا الوالدين. أخويا. لازم الامن الوطني يبحث في هذا البنك وفي هذه المقاطعة. شوف هذوك الناس عارفين أفهم. خدمتهم. حنا تندويو دابا على الامن الوطني، تنطالبوا منهم دابا، حنا تنطالبوا نداء الامن الوطني الوطني يبحث في هذه يبحث القضية. علاش داو المقاطعة ديال رياض السلام ما جابوش مقاطعه. سي محمد فين غادي يا سي محمد؟ متواطئين. يلا سير تتشوف اخويا، خوت الله يعاونكم الله يحفظكم. السيدات.